السلام عليكم ورحمة الله. رجعنا لكم بفيديو جديد. طبعا من بديت اجهز لهذا الفيديو اليوم كان عندي عدد المشتركين 6896 مشترك، فبالوقت اللي راح اكمل بيه هذا الفيديو ان شاء الله يكون العدد وصل 7000، واذا ما وصل للصبح ان شاء الله 100% العدد واصل 7000، لان ما شاء الله المشتركين عيزيدون كل شوية، يعني عيجون عشرات المشتركين، وهذا كله بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل دعمكم للقناة. فشكرا لكل شخص اشترك وكل شخص عيشاهد القناة من كافة البلدان. تحياتي وشكري وتقديري لكافة المشتركين والمشتركات، ربي يوفقكم ويحفظكم ويسعدكم بالدنيا والآخرة إن شاء الله. وبعد أسبوعين أو شوية أكثر إن شاء الله راح نصل لهدفنا الأول اللي هو 10,000 مشترك، ما بقى لنا شيء، وبالأسبوعين القادمة إن شاء الله راح نكون وصلنا ل10,000 مشترك، وراح نسوي لكم إن شاء الله نفس هذا الفيديو وأحسن إن شاء الله. جماعة التعليقات من آخر فيديوين أنا منزلهم راح يطلعون إن شاء الله بهذا الفيديو التعليقات. وأرجع مرة ثانية أوجه شكري وتقديري لكافة المشتركين والمشتركات، ربي يحفظكم إن شاء الله ويوفقكم لكل خير. وهذا كل شيء حبيت أقول لكم إياه بهذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله. .